المغرب يرفع دعوى قضائية ضد المنتخب المصري. مني فزنا على مصر في نهائي كأس أفريقيا أقل من 23 سنة، يبدو أننا قد ارتكبنا جريمة. ايه جريمة، لأن ملي كتربح مصر كلشي مزيان وكلشي هو هذاك ويستاهلوا كلشي عادي، ولكن ملي كيخسروا كتدخل فيها الكولاسة، كتدخل فيها الحكام، كتدخل فيها القجاع et cetera. بصفتي أنا كمواطنة مغربية، لا بصفتي مؤثرة ولا بصفتي youtubers ولا بصفتي أي شيء، بصفتي مواطنة مغربية عندي غيرة على هاد البلاد، كيبان ليا بأننا خصنا نبدلو الاستراتيجية ديالنا. بعض الأجناس عطيناهم أكثر من قيمتهم، مني الأمور كتوصل لدرجة أنك كيولي لاعب كيتعدى على مواطنة مغربية في بلادها أمام أمننا، رجال الأمن ديالنا واقفين ولا يحركون ساكنا. فهنا خصنا نعيدو النظر صراحة، كاينه شي حاجة ماشي هي هذيك، تسموها طيبوبه؟ لا، لان الطيبوبه الا زادت على حدها راه كتولي سذاجة، الطيبوبه عندها حدها. الى متى هادشي؟ الى متى هادشي؟ كيف ما كتشوفوا معايا هنا اللاعب ديال مصر مصطفى سعد شد القرعة ديال الماء وتيراها directement للسيدة، تعرضت على اثرها الكدمات. هاد السيدة مواطنه مغربية في بلادها ورجال الامن كيتفرجوا، وبل اكثر من ذلك كيطلبوا انها اللاعب يمشي، عافاك لا يرحم باك. كيفاش لا يرحم باك الشريف؟ علاش هاد السيدة ماشي مواطنه مغربية؟ بل أكثر من ذلك هنا لاعب آخر كيتعدى على جميع الكرات كيف ما كتشوفوا ولا أحد يحرك ساكنا. إلى متى هاد الطيبوبة ديالنا؟ إلا كانت حنا هاد الطيبوبة ديالنا كتجيب لنا الذل، راه ما عندنا ما نديرو بهاد الطيبوبة ديالنا، راه خاصنا المعاملة بالمثل. دائما كنقول خاصنا المعاملة بالمثل، اللي تعدى علينا نتعداو عليه، حنا نمشيو عندهم خارج الميدان كيتعداو علينا، كيجيو عندنا في بلادنا كيتعداو علينا. واش لهاد الدرجة واش حنا لهاد الدرجة مدلولين؟ لا سمحوا لي، حنا المغاربة راه معروفين بالشجاعة، معروفين ولكن ماشي لهاد الدرجة، والله سمحوا لي زعما ماشي لهاد الدرجة، لأن اللي جا يدير فينا ما بغى، لا بزاف، لا خاص شي حاجة، خاص شي حاجة عندنا ماشي هي هذيك. من هنا كنوجهوا رسالة للقجع بصفته رئيس الجامعة وبصفته معروف عليه انه كيحب الراية الوطنية ودار بزاف الحوايج من اجل هذه الراية الوطنية. فهاد السيدة وهاد الولد اللي تعرضوا لهاد الشيء فهما جزء لا يتجزأ من الراية المغربية، مثل ما ان الصحراء المغربية جزء لا يتجزأ من التراب الوطني، فهاد الناس هادو حتى هما جزء لا يتجزأ من الراية المغربية. فحنا كنطالبوا حنا بمتابعة قضائية ضد هاد الناس هادو، وبركة والله العظيم الا بركة علينا هادشي صافي، زعما راه.